La contaminación acústica. Prepárate para sentir The Godby Show. The Godby Show. Esta noche. مرحبا بكم معنا في لو كود بي شو. هذه الخمسة وربع ديال الدقائق واليوم الخميس 11 ابريل. مرحبا بكم كاملين. اليوم عندي لكم ما يتقال باسكو دابا قلب ساعه المكانه يكون معنا سعد الدين العثماني. المغاربه غيدخلوا واحد الاكله جديده للمغرب. سعد الدين العثماني هضرنا على القضيه لان بشراكه مع جوابنا والشينوا شي كنهضروا عليه توتالا. نهضر لكم على الكل خان ديال هذا النهار من دابا شي شويه. واحد السيد اللي طيح تقريبا 108 كيلو. نهضروا عليه من دابا شي شويه. من قبل كنصفقوا على عمي اللي معنا اليوم. عمي مرحبا. شكرا. مرحبا على عمي. شكرا الله يبارك فيك. تو بيان عمي. الحمد لله. صغاريتي طيحت انا شي انت 96 ريال اللي طيحتي. انت لا تكون طيحتي شي حاجه. باكو شو معنا. السلام عليكم. باكو اللي طرات لي شي حاجه عجيبه اليوم. نهضروا عليها دابا شويه. ديزا لا ستاجير. ديزا لا ستاجير هي الوحيده اللي كتصفق على راسها بوحدها. وي اوتو ساتيسفاكسيون. ما كيبغيوش يصفقوا عليك. ما عادش علاش اسمي مواد. انا ابدا باكو اللي عنده ما يقول لنا اليوم. باكو دوز شي نهار. انا نعاود لك شي سهل. تعاود لينا داكشي. الله يزيد مرحبا. فقت الصباح عيطتي عليا مشينا طريدنا ياك. اييه رجعنا من الرياضه بحال هاتك. زيد. دخلت للدار. زيد. دخلنا قضينا الغارات سالينا لبسنا تفركسنا غادي خارجين غنهز الموطور. عندي خدمه بزاف هاد الصباح. كان ديماري فيه والو. ديماري الموطور والو. عيط لاسيستون ديال الموطور قال لك فوالا شوف لي يكون هذاك الستارتير مسكت نتايا الموطور. قلبت داكشي قلت لي لا داكشي مزيان. قال لي واش بيكي طايح قلت لي لا مزيان. والو قال لي شوف حنا غنصيفطو لك السيد ولكن هنا 12 ونص. كيف خليت الموطور مشيت الطوموبيله رجعت في 12 ونص. جا السيد باليستو بموطورو مقاد الكسوه ديالو دار لي الطق وراك ديمار الموطور. انا غنقولها بالانجلي حيت ما نقولها بالعربيه غادي تجي خايبه. لا بلا ما تقولها لا بالانجلي بالعربيه. انا شوف عندنا المستمعين ما كيفهموش غير الالمانيه. صافي حاجه اخرى كلها كيفهموها. كنبدا عاش بالعربيه ودي بالانجلي. بون كاين دي جور كوم سا مي جو ومحت وداكشي بايون ماشي فابور. شنو درت انا باش تعرفني واعر؟ شي البلاصه فاش كتسكت الموطور انا بالمقلوب فات ما سكت كنضربو في الجهه هذه وخليت تما. بريف بون كيقول لك يا دي جور كوم سا. كاين الاغنيه ديال واحد لارتيست لي زارتيست واحد جوج سميتهم ناكاش. يا دي جور كوم سا. كاين واحد الاغنيه بحال هكا كيقول لك يا دي جور كوم سا كتكون دو موفي بيو كيطرا لك شي حوايج انكرويابل. وتقلقت والمصيبه زعما وهذا الموطور هذا وكنعيط كندور في السيد. باش حسيت براسك في الاخر. حسيت انا خصني تحت الرويضه ونتخبى. حشم زعما ما حشمت بالك السيد بعدا اللي تعذب جا منين جا. انا بعد مرات ملي كطرى لك واحد القضيه بحال كتبدا تخرج عينيك في شي حوايج. وي حيت حنا كمغاربه ما كنخرجوش عينينا ولكن عينينا كنخليو كنرجعوا حنا مارشي ريال. ملي كتخرج عينيك بزاف وفي الاخر ملي كتحصل وكتزيد تكمل باش ما تحسش براسك بانك تزيد تقول لا. بحال ملي كطرى طرات لي واحد النهار صيفط ميساج بغيت نهضر على واحد السيد. صيفط ميساج بغيت نصيفطو لواحد اخر صيفطو ليه هو نيت وانا كنهضر عليه. هضرت عليه خايب. من بعد جاوبني قال لي سي عماد بوان دانتيغاسيون وانا نعيط ليه في التليفون ومن بعد يلاه ما عندي ما ندير في هذيك اللحظه. ما عندي ما ندير. ومن بعد في الاخر تصالح معايا قال لي جيم بيان فوت فرانشيز. انا بغيت ندير نميمه عليه واحد شويه. انا تبادلت مع نسابي في واحد الريستورون صراحه. لا هو ملي تزوجتي تبهدل شي مع نسابك. انا هو مع نسابك مع المراه مع كل شيء معانا. دابا انا باغي نبان. يلا اللي بات الاولى وداك عارف كتبغي تبين زعما راك تعرف بزاف د الحوايج. درت واحد الريستورون مقاد وداك الشيء وكاتبين واحد لي موني. واو نسيب اختار هذاك المنيو. الاخر هو يجي عندي قال لي سير في هذاك المنيو ما كاينش. قلت لي خصكم تكتبوها في المنيو كوم ما كاينش وتحيدوه من هنا. قال لي لا قرا تحت راسو في لاندي فهمتيني. ديزا لا ستاجير. انا درت هاد القضيه ديال باكو درتها افونتيغ هنا في الخدمه. لامبريمونط ديالي انا ما عارفاش ان شنو واقع. شكون اللي حيد البيسي من لامبريمونط ما عندكمش الحق. وعرفتي درت الروينه وكلشي تيقول لك راه حتى واحد ما قاس لورديناتور. فالتالي شنو وانا كنلونسي عرفتي كنلونسي المره الاولى 10 الماط وانا كنلونسي الوراق اللي غيخرجوا منهم 6 يعني ضرب 6 في 10 يعني 60 ورقه.
في الاخر شنو لامبريمونط اصلا ما مشعولاش، انا طفيتها في الليل قبل ما نمشي باش ما نحافظوا على الطاقه والضوء، داكشي طفيتها في الليل دوكو لوندوما هي كانت مطفيه وحتى واحد ما قرب الاورديناتور ومشات 60 ورقه هكاك سي نورمال حيت خرجوا كاملين داك الوراق ديزا لا ستاجير هي هادي ولكن عندك يسحب قلت لشي واحد رقم ضافيه دابا عاد قلتها كتقولوا طافيه ولا ضافيه ضافيه واخا انا قلت لك هادو ضافيه سويدي لا شنو دوزتي اليوم ديزا لا ستاجير شنو طرا لك اليوم انا مازال ما نعستش من البارح كنت في لاكارد كان عندنا واحد الوليد صغير اللي هو ولد اختي ابارامون اختي كانت باغا تخرج مع راجلها ولا شي حاجه دوكو جابتونا للدار انا بوحدي اللي كاينه في الدار نو مي بارون عيانين دوكو درت لاكارد ولكن السي علي قال لك ما بغاش ينعس اللي هو عادي ولد اختي ولد اختي الى 3 ans et demi بريسك 4 ans قال لك هو باغي يلعب داك لي جو اللي جابوا ليه مي بارون كاملين باغي يلعب بهم في الليل منين ما جابوا ليه كانوا مسافرين جابوا اكزاكتومون جابهم ليه من الصفر قال لك يلعب بهم كاملين ايوا دونك انا ديزا بايته لي كامل كتلعبها لي ليغو ها لو تران الكتريك ها الطياره ما عاد كطير دوكو ما نعست حتى ل5 الصباح هو ما عنده لا قرايه لا والو 5 انا عاد نعس عاد قال لك اوكي جو فو دورمير عاد ايطان لا لوميير من ايطان الضو بدا يطلع داك الساعات هذا ولد اختك هذا جا هو اللي ديسيد لا باش نفهموا الناس مع 5 الصباح مع 5 الصباح واش هذا ولد اختك ولا راجل اختك هما مع 5 الصباح هما مع الله ما عايش نعسوا اللي مخلينا حنا الولد والله ما عايش نعسوا عمي بلا ما نسولك عندك ما يتقال تفضل عندي ما يتقال قبيله قلتي لي 96 ريال مشات لي ما مشاش لي 96 مشات لي 50 درهم علاش ما عرفتش فين مشات نهار عمي كتمشي لي 50 درهم تولي خاص هذاك النهار يولي فاري لا ماشي لان هاد النهارات ما كيتعاودوش بزاف ديال 50 درهم قلق وزعفان زعما كان 50 درهم انا السؤال عمي واش 50 درهم ديالك ولا شي واحد لا هو المشكل انا ما بقيتش عاقل عليها انا عندي واحد السؤال لعمي ديما كنلاحظوا كيدير واحد الحاجه ما عرفتش كتلاحظوها وسي ملي كيكونوا كنهضروا حنا تيكون الفوليوم ناقص هو كيتقول لي عمي كيزيد في الفوليوم ديالو واش ما تيكونش كيسمعنا ملي ما كيبغيش نهضروا كيبغيش يسمعنا الهضره انا غادي نهضر لكم على الباترون دو الراديو بغيت نقول ليه شي حاجه اليوم عندي ميساج بتات تكون هذه الحلقه الاخرى ديالنا مي اقول لي تقلقت قبيله تكروازيت معاه دار واحد لو جيست بغيت نرد عليه قبيله ولكن كانوا الناس مي غرد عليه اليوم مباشره مي قبل هادشي معايا ريان مرحبا بك ريان وي عماد صافا ريان الحمد لله لاباس كلشي مزيان ريان 25 سنه من الرباط انت فوتوغراف وي غير اماتور ولا خدام سادير في الفوتوغرافي لا غير جا طالنت غير موهبه وصافي موهبه ماشي عندك استوديو شاسور ديماج لا عندي موهبه الله يخليك دوك هذه والخدمه ديالك شنو هي الخدمه ديالي مازال تنقرا هذا الله يكمل بخير ما بقاوش هذوك ملي كتمشي عند المصور وكتلقى شي فون ديال نيويورك ولا الالمان وكتبدا تصور تما ما بقاش هادشي ولا باقي وكيعطيك كيطاره وطربوش لا كتلقى شي طرف ديال العود زعما تحط عليه يديك زعما ولا شي كرسي لا هادشي هذا في المغرب الحمد لله هادشي هذا بلا ما نحتاجو نمشيو عند المصور ولا نمشيو للاستوديو هادشي كاين غير في المدن في المغرب كاين هادشي ولكن بغيت نفهم انا عند المصورين دي فوا كتجي كتلقى شي تصويرات ديال شي مراه ولا شي راجل اللي مجوجين وكتلقاهم في الفيترينات ديال واش اوتوريزي ولا غير حيت تصور في ذاك العرس كيحط لهم تصويرتهم تما موتوريزي هذوك على بيان سور غيكونوا اوتوريزي بطبيعه الحال ما يمكنش يقبط ويحط السام بيرسون غيحط له تصويرته هكاك بلا ما يقول حيت هذه غير باش نعاود لكم انا دي طرات هذه واحد 5 سنين الواحد السيده كنعرفوها من العائله كيفاش عرفات بان راجلها مجوج عليها سي بواحد التصويره افكتيفمون غادي وبالضبط في درب غلف واحد بلا ما نهضر على المصور في درب غلف معروف واحد حدا موالين الحوت هذاك الشيء باقي دايزين من تما ياك دايز السيده مع صاحبتها قالت لها ويلي عزيز التصويره فريمون دخلوا عند المصور قال لها ما عرف ما يجاوب قال لها لا هذا راه في واحد العرس يلاه كان السبت اللي فات سميتو ومن بعد جات قالت ليه جابتو روينه سكوندال قال لا هذا راه كاستينغ ديال واحد فيلم براد بيت كاميرا خفيه هذا ما في الاخر تفارقوا الناس هذه 50 باش تفارقوا باقي هذه القضيه ريان هذا يمكن حيت ستايل قديم بالنسبه لدابا كاين لي فوتوغراف كاملين اللي في المغرب ولا اللي في العالم كامل كل واحد وشنو الستايل ديالو بالنسبه لي انا الستايل ديالي هو ستريت فوتوغرافي كنصور الشارع وداك الشيء علاش جيت من الرباط جيت لكازا حيت كازا فيها واحد لو شارم مختلف على المدن الاخرين كازا مفروقه بحكم انها مدينه اقتصاديه دونك كتلقى النص ديالها اقتصادي والنص الثاني مع البحر ومن طول مدينه قديمه وجامع الحسن الثاني دونك
كاين ما يتصور، ومدينه زوينه بزاف كتعجبني. اين نص ديال كازا اللي كتفضل؟ النص الثاني. تبارك الله عليك خويا. مي السؤال جاني واحد السؤال، قال لك واش بصح نيت ملي ما كتخلصش التصويره ديالك كي اكسبوزيوها عند الفوتوغراف؟ انا ما فراسيش هذه القضيه هذه. قبل كانت قبل كانت شوف الحوار. لا قبل كانت لا غير تكيت شويه لا سياست بون زمان سيفري. لكن بغى المصور ما خرجتيش في تصاورك يقدر يحط لك التصاور ديالو في هذا. تبارك الله. شكرا ريان، ميرسي بوكو خويا. كولي خان ديال هاد النهار مشات منه 108 كيلو في نظركم. علاش مشات منه 108 كيلو؟ باسكو دار شي ريجيم سيفير، كان كياكل داك القطان وداكشي بحال كيديروا لي مانكا. انا نذكر بانه هو عنده 41 سنه باردون، والوزن ديالو 209 دونك طيح ولات فيه 108. كيفاش طرا هادشي؟ انا يكون شرب الكريزين ولا شي حاجه. لا 108 كيلو ربما بدا يضرب شي اكثر من 20 كيلومتر يوميا كيجري. ايوا بدا كل نهار كيطيح كيلو 2 3. واش عمرك شي عماره كتجري يا عمي؟ الو ماشي عماره هذا راه قشله. في عام في مده سنه طيح 108 كيلو. علاش؟ تزوجت 4 العيالات وخرجوها. لا ماشي داكشي، لا هادي تو. ولا جاب شي واحد كيخلعو كل نهار. لا عمي بدا كيشرب الماء بزاف. ديجا لا ستاجير جاب شي دوبرمان ولا بيتبول وحرشوا على راسو، ديكو فوق ما تيجي يشوفو كياكل كيبدا يجري موراه. با دو تو. الوغ كيفاش هاد الكوليخان هذا طرا ليه هاد المشكل؟ الوغ دار واحد التحاليل، ومن بعد مشى خدا التحاليل ديالو ولقى في التحاليل بانه غادي يموت، وبالخلعه طاحت منه 108 كيلو في الاخر. التحاليل ماشي ديالو، كان غير غلط. كولي خان مشات منه 108 كيلو على التحاليل ديال الناس واحد اخرين. هذا اول كولي خان اللي فهمتي استافد من شي حاجه اللي استقاتل. وكون درتوا نتوما هذه القضيه بجوج كما يوقع لكم هذه القضيه. باش بغيتي تقول دابا زعما الغلط ديالكم كل نهار غادي نتريني. اسمح لي الغلط ديالكم باش بغيتي تقول نتوما كنتوا غلاط بلا قياس. كيفاش كنا سمان عمي سمان راه حنا مازال غلاط. لا دابا راه تبارك الله راه القلده دابا ولات عندكم. لا ولات الكسوه كتسد مزيان. هذا راه جمعيه الراحه والنوم هو الرئيس ديالها. الله يهديك باكو زوين دابا غادي مقاد باكو. شوف تبارك الله والله الا عمي. نعم راني مجوج. دابا نمشيو نتعرفوا على اشنو واقع في لاكتواليتي مع يونس ناني في الاغنيه ديال هذا النهار. عندي يا ناس شلا اخبار هاد الايام تقط في الشو، سمعوني مزيان. وجدوا راسكم غدا مع 6 العشيه تشوفوا قرعات كاس افريقيا، طقجاع وحاجي كاينين في عين المكان، غير نار حتى هو يا سلام. هذيك خلي طريق تمك شايف ورا طاكسي في تطوان كان كيسين قاشاكوش فيه الذهب والملايين، ردوا المولاه بكل امانه، سعداتك يا خويا جازاك مولانا. خبيره ديال هذا النهار يونس ناني. غنعاودو نتلاقاو مع يونس ناني مع 7:27 دقيقه. الفنان المغربي تيشكر الناس اللي سمعوا ليه الاغنيه، تيقول لك في الاخر انت سمع مزيان، في الاخر تيقول اسمع اللي معتز بوزوز فياتون ضرب الدنيا اللي بغى يربح العام طويل،
شكرا على حسن استماعكم وإلى اللقاء. هذا هو قمة الأدب. الأدب تمام. سمحوا لنا، شكرا على هذا. تمحن بزاف. ركلتون وهذا ماشي سهلة باش تقول ركلتون. اش فين ركلتون؟ ضرب الدنيا بركلتون. بركلتون عجيب. هذه عمي درجة. لا مهمة هذه بالنسبة للغة العربية مهمة. لا ماشي بالعربية، هذا بدرجة ديالنا بدرجة. بحال ملي كنقول لك عمي ضربك تران كتولي أغنية. ضربك كثير. كان واحد السيد حدانا اسمه التران. شكون واحد السيد حدا مشى ضرب واحد قي، مشاو البوليس كيجريو المقاطعة. لا سيدي شنو قال له التران ضرب واحد هذا. مشاو الاخرين السكة كيقلبوا. هذاك اسمه التران. مشاو لقطار الحياة. هذا قطار الحياة. دابا قطار الحياة في كود بيشو. الأسئلة اللي ما كتلقاوش لها إجابة عمي كيلقى لها الحل كل نهار مع 5:34 دقيقة. صيفطوا لنا لي زوديو ديالكم على الواتساب 06 05 09 30 80. السؤال الأول. السلام عمي، أنا أيوب من أكادير وجاتني لانفيتاسيون ديال نمشي للتجنيد، وأنا عمي كنخاف من القرطاس والله العظيم. واش أنا نمشي ولا نمشي ندوز الحبل؟ يلا تفضل عمي. لا ما تمشيش يا ولدي بلاش، يبقى جالس في داركم. كتخاف من القرطاس كي غادي دير إلا مشيتيني شاركتي في شي حاجه في شي معركه تخبى، راه خصك تواجه الحياه يا ولدي. الحياه راه قرطاس، الحياه راه عباره على قرطاس. امي انا هذا الميساج هذا عجبني، نعاود نسمعوا هذا الميساج. السلام عمي، انا ايوب من اكادير وجاتني لانفيتاسيون ديال نمشي للتجنيد، وانا عمي كنخاف من القرطاس والله العظيم. واش انا نمشي ولا نمشي ندوز الحبل؟ لا الا بغى يمشي خصو يلبس شي جلابه على الاقل، على الاقل تفادى القرطاس. هذا هو اللي عرضوا عليه ماشي صافطوا ليه كونفوكاس، عرضوا عليه دعوه. ليش على خاطرك. السؤال الثاني. الو عمي، دابا انا 6 شهور باش نتزوج، وعندي واحد المراه ما تديرش غير ما تتقاد حالها ما والو، وانا دغيا تنتعصب. واش ندير معها دابا؟ واش صيفطها لدارها ولا نخليها تتقاد معايا شويه؟ ايوا صبر شويه، صبر 6 شهور اخرى لعله عسى تقاد ان شاء الله. صبر. يلا نمشيو السؤال الثالث. ما بغيت نسولك واحد السؤال. جمعت واحد 10 المليون من الخدمه وبغيت نكمل ديني ونتزوج. المراه قالت لي لا، قالت لك بغات دير العرس، وانا بغيت نسبقها في واحد الدار. هذيك 10 المليون اش بان لك عمي؟ واش ندير هذيك الشيء اللي عفر لي في راسي انا ولا نتبع راي المراه؟ رد بالك الا درتي العرس بحال كتهرس ديك 10 المليون، قضي بها الغرض وسير شري البارتما ديالك. اين غرض فيهم عمي؟ هادشي ديال الدار اللي بغى يشري. شري الدار. بغى يشري الدار ومن بعد ان شاء الله راه الزواج راه موجود في اي لحظه، راه كيمكن لك تتزوج ان شاء الله. ولا الزواج كاع موجود. معلوم. 10 المليون دابا عمي، دابا نتخيلوا بانك انت رجعوا مارشيرير قبل ما تتزوج. تخيلوا بانك ما متزوج باقي شباب 18 عام 20 عام وعندك 10 المليون في هذا الوقت، ماشي ديال ذاك الوقت. هذا 10 المليون لهذا الوقت راه هي 200 مليون هذا الوقت. واش تفضل دير عرس لان المراه وعائله المراه بغاو يفرحوا بنتهم وبغات تطلع في العماريه وداك الشيء، ولا تقول لها لا هذا 10 المليون نمشيو نسبقوها في شي دار ولا نديروا شي حاجه بحال هكا؟ ولا شنو تفضل عمي؟ واش مفروض على الانسان لازم يدير العرس بهذه الطريقه، يدير العماريه لكن اذا مرتك بغات هذاك العرس والديها بغاو يفرحوا ببنتهم، ما كنعتقدش بان الايام اللي غادا تمر بيناتنا غادا تكون مهنيه ومرتاحه، لان غادي تبقى عندك التصور ديال ديك الاشياء، ديك 10 المليون اللي خسرتيه غير في العرس. ما تبقاش عاقل على 10 مليون اللي خسرتي. معلوم، ما غاداش تطيح لك من البال ديالك، لان غتعرف غادي تكرفسك هذيك 10 المليون. باكو كيبان لي عمي كنت انا 10 مليون واخا 1 مليون سيدي والله لا تزوج الله يصرفوا بجاج اللي راه ديزا لا ستاجير. انا لا كنت راجل زعما وتحطيت في هذا الموقف. لا وانت اصلا راجل دابا الا كنتي مراه هذاك المراه نخليها في دار باها وتقلب لها اللي يدير لها هذا العرس. هذوك انت مع الراجل اللي ما يخسرش فلوس العرس. علاش هذا العرس اصلا؟ دونك انت الا تزوجتي ان شاء الله ما بغاش العرس. انا ان شاء الله ملي غنولد غيسوقوا لي الخبر راني تزوجت. هذوك ما باغيش تقول لا علاش؟ يقول لك وقضوا حوائجكم في الكتمان، وانا من الناس اللي كيقوسوا عليهم فاسيلمون. اللهم هذاك الراجل ولكن يمكن الاعراس عمي كان خصو يكون تشهير لا الاشهار. شنو هو الاشهار؟ من شروط الزواج هو الاشهار والقبول. الاشهار هو ان عائلتك تعرف وعائلتي تعرف. صلاه على النبي. سميت عمي؟ نو حسوت سؤال عمي. واش القضيه خصك تعرف القضيه بكل صراحه. راه شحال من واحد وقع في الفخ بقضيه العراس، كيبقى كريدي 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 حتى وحل. كاين بعض الناس. واحد السيد صديق ديالي راه خدا مرا كريدي، خدا على 84 شهر
كلها كتجي كل شهر شويه ولي زانتيري شحال كتجي في راس الشهر كطلع عليه ياك صافي كتمشي. راه صعيب الحال اخويا، راه شحال من واحد باقي حاصل بالكريديات والشيكات خويا نديو مره السيد. واش شريف اللهم تحصل في كريدي ولا تحصل في الزواج؟ ايوا لا هادي الزواج طاعه اذا كان مبني على الاساس عمر الانسان ما يفقد الثقه في هذا الشيء، غادي يكون بخير وعلى خير، لا هو لا الزوج ديالو داكشي اللي العائله ديالها. كنهضروا على الزواج توتالور، غادي نديروا واحد القضيه، غادي نسمعوا الاغاني دو كوبل، حيت كاين دي شونسون دو كوبل، كل واحد عنده واحد الاغنيه كسوا مع الخطيبه ديالو ولا مع الزوجه ديالو ولا الزوج مع الزوجه، كتكون عندكم واحد الاغنيه اللي كتسمعوها كتكون عندكم قصه معها بجوج. توتالور نديروا هذا لو تيست، شوفوا ديزا لا ستاجير كنظن الخطيب السابق ديالك كانت عندكم شي اغنيه اخر واحد علاش ما كان بزاف باكو عنده اغنيه رقم ديال ديزا شنو اخر واحد عندها الماتريكول عندها بزاف ديال الناس وامين الاغنيه ديالو بون امشي الرباط. كنظن بان تعطينا على السيد رئيس الحكومه سي سعد العثماني. الو دابا خاصة رئاسة الحكومة عليكم. ما كنسمعكش مزيان. الو باردو ما كنسمعكش مزيان. كتابة الخاصة رئاسة الحكومة عليكوت. فوالا نور كي دايره لاباس عليك؟ شي شوية مشغولين هاد الايامات. شنو كاين ياك لاباس اش واقع؟ On a des personnalités, beaucoup de visites, de temps, tout et partout. رئيس الحكومة مسالي يهضر معنا دابا؟ خويا خليتو هادي 3 مينيت كيقيس واحد السبابة جابهم لواحد السيد من لاتسين. من لاشين اوكي سبابة اوكي. وي الوغ ملي سولو على بوانتور ما كانش عارف، قال له واخا نعطيك 3 ديال بوانتور 38 36 34. اللي جاتك مرحبا واللي ما جاتكش ردها. واخا دوزي لينا عافاك. لا ساليتي داكور. Je te le passe. Hein. D'accord. C'est en direct. Question, voilà, c'est bon, ok. C'est en direct. Un petit moment. D'accord. Ok. Allô Oui. C'est Saad Elhatmani. Oui, c'est lui-même. C'est Imad Khotbi, Chada FM. كي داير كلشي مزيان؟ غادي نديك معايا لاشين. علاش اش كاين في لاشين؟ ودابا صافي دابا يديا فارت تمايا جا واحد السياد وتناسبنا معاه وخدم من عندنا وخدينا من عنده. ايوا سيدي ودابا سي بون تو كوني مسيو تشاو يانغ مينغ. شكون هو شنو سميتو؟ تشاو يانغ مينغ. تشاو يانغ مينغ. يا فعلا. اش كيدير هاد السيد تما؟ شنو كيدير تما؟ ايوا جو بونس كي لو فيس بريزيدون دي لاسامبلي بوبيلير عندهم تمايا. ايوا وفي الحقيقه خصني ندوز لي واحد الميساج سي بوسيبل عفاك. مرحبا. بغيت نقول له بانه زعما غير راه ملي كان عندي نسى واحد من التليفونات ديالو. ايوا مي جو بو باسي لو ميساج. ولكن ماشي مشكل حيت هو نسى التليفون يقدر يصاوب وحده في الطريق. tu as vraiment beaucoup d'esprit. Bon, je vais nous passer avec sa langue. ماشي ممكن. مرحبا. تشاو يعني يانسي لوغا سميا واو سيمان خاييو. شنو بغيتي تقول لي؟ ايوا صافي طبيعي لي راه فني راه حيت قلت تصنت لي ماشي بون غادي يتصل لي تشاو يونغ صافي سي بون. داكو هادشي اللي قلتي ليه؟ لا قلت ليه زعما راه التليفون ديالك انت الا بقيتي تدور عليه راه حسبو كادو ليا. سي سعد العثماني السؤال الو اليوم شفنا بانكم درتوا واحد اجتماعات مكثفه مع الناس ديال لاشين، وسمعنا في الكواليس من غير هذاك الشيء اللي تفاهمتوا عليه كاين شي حاجه في لي كل وقت يقولوا بانه غادي تدخلوا شي اكله جديده للمغرب. شنو هي؟ Oui, c'est vrai, c'était en question, mais خصنا نشوفوا لاشين اللي غادي نعطيوها ليها، وثانيا ناضوا لينا واحد اخرين قالوا لك لا سيدي تدير واحد السميه اللي تتشبه ديالنا وما خلاوناش. اشنا هي هاد السميه؟ جو كوا كو هو اقترح عليا وانا من بعد قلت ليه لا اون فا فيغ لو بلوتو لو سوحشي. ليه؟ السوحشي. لي السوحشي؟ شنو هما هاد لي السوحشي؟ مكونه من لي سو لارجان
من الحشوه، يعني الحشوه ديال يكتكلوا القلب الدجاج. اصحابنا بغاو يحشوا الهضره لشي لينا حنا ولا شي حاجه للسحشي. نو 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 با دي تو. نو سي با سكي جي دي. نو وشنو كاين فهاد لي سحشي؟ ايوا مجموعه من الاشياء كثيره جدا. وبما انه كان حاضر معنا الله يذكره بخير سي اخنوش، قال لك والو لازم يكونوا لا فيرسيون كروفيت لا فيرسيون اجي سي سعدي العثماني. واش حداك سي عزيز اخنوش؟ لا حطيته في الكنابي لهيه. واحد جاي يدير عندي واحد لا فيزيت بسيكالاليز بدل دو طازاطا جو ميسي لا مان خليته ترتاح. بلاتي خليك معنا سعدي العثماني نحاولوا نتصلوا به في التليفون ديالو. واخا با ريبوندر جو تو جور. لا بلاتي هو عزيز عليك يشوف المرات الشهادات. انا ما كملتليش، انا هضرت على لاشين. تفضل كمل باش نبعد نعيطوا ليه. صافي رابيدمون دونك ان شاء الله دونك غادي تسيكو هما لاشين ينضوا كان سولو فيس. C'est l'enfant, donc alhamdoulilah, on a droit à beaucoup, donc il va y avoir des mariages et c'est des Chinois qui vont se marier avec des Marocains. Donc هذه علاقة شاملة غتكون بين حنا ولا الشين. لا شاملة جدرية et donc comme ça va être un Chinois qui se marie avec un Marocain غادي يكونوا ولادهم ولاد شينكين. OK ça c'est d'une part. وصافي والحمد لله غادي يصيفطوا لنا الاشياء ديال الجوده، ما تبقاش ميد ان شوينه، غتولي ميد ان شينا. قال لك السي سعدي العثماني صديق ملي كيبغيو يسمعوا الموسيقى فاش كيسمعوها الشناوه؟ ويمكن دايرين شي بوق في سنانهم. لا كيسمعوها في لي ام بي 3. لي نيم بي 3 كيسمعوا فيها لي نيم سي بلي لي ديموكروفيت. سي سعدين وي كنشكرك بزاف. غادي نمشي ضروري خصني نعيط للسي غير عطيني كلمه واحده للسي خنوش. كنشكرك ميرسي بوكو سعدي العثماني. اوفوار بيانتو. تبارك الله عليك بسلامه. وصون تقول بان كاين السي عزيز معنا. السي عزيز مرحبا بك. الو كي داير؟ دابا راني ناس عنده يدير ليا بسيكاناليز. علاش اش واقع عليك السي عزيز؟ ما حاس باشي ماشي بخير، ما كيتخلطوا ليا لي دوفيز، كيتخلطوا ليا الوراق، جاتني بحال عندي بريم، ما حالي مكربن مع. شو سي عزيز تفشش على خوك، خوي قلبك. ما كتجيني هذاك لا ديبريم ديال لي اشيريش ديال الناس اللي باش عليهم لي ارشي ملياردير. ارشيريش اكزاكتومون. ما كنعرفش شنو ندير، فتاتي كنمشي خصني ندير بسيكاناليز، وانا مسانس بهذا الطبيب ديالي قبل ما يكون وزير الحكومه. رئيس سي عزيز غابيدو باش ما نبرزلكش شويه عيان. هاد لي سحشي اش غيكون فيهم؟ من قال لي يكون فيهم الحوت ولا شنو؟ لا والله لا دازو في البرلمان لما كانش فيهم كروفيت كوفينا ما يدوزوش. انا عارف واش كان فوا. كاين الكالامار كروفيت كالامار كوفينا سردين صول كفته الى اخره. سي عزيز نخليك ما نبرزلكش بزاف، ما نبرزلكش. شكرا بزاف. شكرا سي عزيز. كنشكركم بزاف على مصطفى الداودي.